واخيرا الفيديو اللي كلكم طلبتوه مني تجربة من احد متابعين القناة بشراء الفيزا الحقيقية بتاعة ريدوت باي. طبعا اللي مش عارف ايه تطبيق ريدوت باي انا شرحته في فيديوهات كتير جدا، هتلاقوني سايب لكم رابط الفيديوهات دي في الوصف، هتلاقوني سايب لكم رابط التسجيل المباشر في التطبيق ده في وصف الفيديو. بمجرد التسجيل وتوثيق الهوية بتاخد $5 بونص مشتريات مش سحب. مبدئيا كده كل الكلام اللي انا هقوله ده نقلا عن احد متابعين القناة، هو بصراحة يعني قال لي كل المعلومات وحتى قال لي كل المواقع اللي اشتغلت معاه الفيزا عليه، فركز معايا كده في الفيديو ده عشان هقول لك كلام يمكن لأول مرة هتسمعه. مبدئيا كده هو اما جه قدم على الفيزا مفروض ان هو شحن الفلوس بتاعت الفيزا. انت عندك طريقتين، طبعا هي الفيزا الحقيقية سعرها $100، انا موفر لك الكود اللي ظاهر قدامك ده هينزل لك سعر الفيزا ل $80، او لو انت بتشوفني في فترة شهر رمضان فهم كده كده عاملين عرض ان الفيزا تمنها $70، فايا كان بقى انت بتشوفني دلوقتي ولا بعدين فانت عندك العرضين دول. المهم هو شحن بمبلغ الفيزا اللي مفروض عليه. طبعا لو انت عايز تشحن الفيزا دي فانا من المواقع اللي بتعامل معاها وبعتبره من افضل المواقع على حسب تجربتي وعلى حسب تجارب ناس كتير جدا، وهو موقع سبيدي اكتشينجر. دلوقتي انا دخلت على موقع سبيدي اكتشينجر من الرابط اللي في وصف الفيديو زي ما انتم شايفين اهو، ده شكل الموقع. اول ما بتدخل ده الواجهه بتاعته، مثلا هنا كاتب لك يو سند يعني انت بتبعت، ويو جيت انت بتستلم، ولازم تكون موثق حسابك في ريدوت باي طبعا بالبطاقه الشخصيه او بالباسبور عشان تقدر تستلم الفلوس، عشان ما تقولش ان انا ما قلتلكش. اهم حاجه قبل ما تعمل اي حاجه لازم تكون مسجل حساب في الموقع ده، طبعا بتدخل ايميلك وتعمل باسورد وخلاص كده، يعني الموضوع بسيط مش محتاج شرح. هنا بقى ما بتكتب ان انت بترسل وهنا بتستقبل، هنا مثلا عايز اختار ان انا ارسل من انستا باي واستقبل على ريدوت باي اي دي، وهقول لك يعني ايه دلوقتي. طبعا انت ممكن ترسل انستا باي او فودافون كاش او اورنج او اي محفظه انت عايزها، او مثلا بنك الكتروني تاني وعايز تستلم هنا ريدوت باي، وبيقول لك هنا التحويل كذا بيحول لكذا. طبعا ده متغير من فتره لفتره فاحنا بنشرح بس الفكره. طبعا الحد الادنى لاستلام ريدوت باي هو $10، فانت تحط من الاول ان انت عايز تستقبل $10 فيما فوق على ريدوت باي عشان المعامله تكتمل عادي خالص. دلوقتي هكتب هنا $10 فبيقول لي والله بالمصري 505، وبعد كده بضغط هنا على اكتشينج ناو. ركز بقى في تفصيله ريدوت باي اي دي. قبل كده كان الموقع ماشي بنظام ان انت بتحول على محفظه البي ان بي بتحطها وهو بيحولك عليها، لكن كان بيخصم رسوم حوالي 19 سنت غير الرسوم اللي مكتوبه عشان رسوم معامله التحويل على المحافظ الالكترونيه. لكن بعد ما ريدوت باي زودت موضوع التحويل ما بين الحسابات، هو قال لك خلاص نحط الاي دي بتاعك بحيث ان التحويل بين الحسابات اصلا مجانا، فالمبلغ اللي انت هتحطه $10 هيوصلك $10 زي ما هو، فهو فايده ليك في المقام الاول. بمنتهى البساطه بدخل على حسابي في ريدوت باي وبعد كده بختار الثلاث خانات اللي على الشمال وباجي فوق هنا جنب كلمه اي دي بنسخها هنا وبعد كده بنقلها على الموقع، وبعد كده هنا بتاكد ان انت مثلا الفيزا بيتم شحنها على الاي دي وبيشرح لك هنا ولازم تعمل عليها اللي هو تضغط على الزرار ده عشان يتاكد ان انت فاهم التحويل ازاي ويكون اخلى مسؤوليته منك. وبيقول لك محدش يمشي ورا اي فيديو قديم على اليوتيوب عشان كانت الفيديوهات القديمه بتشرح على التحويل بنظام البي ان بي زي ما كلنا شرحنا قبل كده. وبعد كده هنا بتضغط على كونفيرم اكتشينج. هنا بيقول لك خلاص كده مطلوب منك ان انت تحول لي على عنوان الدفع اللحظي اللي هو مكتوب قدامك ده، وبعد كده ترفع صوره المعامله. طبعا هتحول له كام؟ هتحول له 505. فانا هروح على انستا باي وهحول للحساب ده، وبعد كده بمنتهى البساطه بعد ما بخلص المعامله برفع صوره هنا المعامله على الموقع وبكتب عنوان الدفع اللحظي اللي انا حولت منه، وبعد كده بضغط هنا على سبميت. كده خلاص المعامله زي ما انتم شايفين تمت معايا، مكتوب عليها بيندنج. كل اللي مطلوب مني ان انا انتظر وقت. زي ما انتم شايفين انا انتظرت دقايق وبعد كده على طول الفلوس وصلتني على محفظتي على ريدوت باي $10 زي ما انتم شايفين. وبالتالي الموقع ممتاز جدا واي حد اتعامل عليه قبل كده عارف الكلام ده، وانا شرحت الموقع ده مش مره واحده، ان انا شرحته مرتين قبل كده. فالموقع بقاله شهور طويله وشغال زي الفل، وفي النهايه انا بتكلم على تجربتي وتجارب ناس كتير انا اعرفهم. انت عايز تيجي تسحب من الموقع ده بمنتهى البساطه هتعمل ايه؟ هتيجي تعمل سنت، ونفس الموضوع ده هتيجي تحول على الاي دي الخاص بالموقع ده.
بس خد بالك ريدوت باي بيوفر موضوع التحويل عن طريق حاجة امان شوية، زي ان هو يبعت لك رسالة OTP على الموبايل اللي مربوط بالتطبيق ده، يا اما تعمل حاجة اسمها جوجل اوثنتيكيتور اللي هو بيديك زي ارقام عشوائية بتتغير في حوالي كام ثانية، بحيث ان انت تحطها ويضمن ان انت صاحب المحفظة دي. حتى لو كتبت العنوان بتاعك، وركز معايا في النقطة دي، يعني حتى لو كتبت عنوان البيت والشقة، الفيزا هتجيلك على مطار القاهرة. وبالفعل هو ده اللي حصل. هو استنى بالظبط حوالي شهرين أو 56 يوم بالتحديد، وبالفعل في اليوم ال 56 البريد المصري كلمه وقال له تعالى استلمها من مكتب البريد اللي في مطار القاهرة. راح مكتب البريد، طبعا الفيزا معلهاش أي جمارك، هو دفع بس 20 جنيه وصل للبريد واستلم الفيزا. فركز معايا في النقطة دي، حاول تسيب رقم تليفونك في مكان العنوان بتاعك بحيث ان هم يتصلوا عليه. المهم هو بعد ما استلم الفيزا زي ما انتم شايفين كده، ظهر له في الظرف بتاع الفيزا اكتيفيشن كود او رقم تفعيل. لو تفتكروا في تلدا كنا عملنا الموضوع ده قبل كده، ان رقم التفعيل ده بيبقى عندك مكان في التطبيق بتحط فيه الاكتيفيشن كود بحيث ان الفيزا تبقى معاك مفعله بشكل كامل. وزي ما انتم شايفين ده شكل الفيزا بعد ما اتفتحت، هي لونها احمر مش اسود زي الفيزا الافتراضيه. وطبعا هتقدر تسحب منها بقى من اي ATM داخل مصر او بره مصر. دي تفيدك لو انت بقى بتسافر وبتروح وتيجي، او لو الموقع اللي بتتعامل معاه طالب فيزا حقيقيه، لان في بعض المواقع مش بينفع تشتغل عليها الفيز الافتراضيه. طبعا انت عندك حاجه من جوه التطبيق اسمها العمله الافتراضيه. العمله الافتراضيه بتاعت الفيزا نفسها هي الدولار. تقدر تروح على التطبيق زي ما انتم شايفين وتغيرها وتخلي العمله بتاعتك بالجنيه او باليورو او ايا كان. المهم لو العملة الافتراضية بتاعتك بالدولار وانت في بلد بتسحب من ATM بالدولار، هيخصم عمولة 1% بس على اي سحبة زي عمولة الشراء. اما لو انت مثلا في بلد زي مصر وجاي تسحب من ATM، طبعا مش هتقدر تسحب دولار، هتسحب جنيه، والعملة الافتراضية بتاعت الفيزا هي الدولار، هيخصم 2% على المعاملة. انت لو عايز تسحب بقى من ATM ومستعجل قوي، غير العملة الافتراضية في الفيزا للجنيه واسحب جنيه، وبعد كده ارجع غيرها للدولار. لان النقطة دي ممكن مش ناس قالتها لكم، وخلي بالك من الموضوع ده عشان ما تقولش ان في مصاريف زيادة مخصومة منك. مبدئيا كده الفيزا اشتغلت معاه على اعلانات الفيسبوك وعلى اعلانات الجوجل وعلى الستيم، واشتغلت على مايكروسوفت ستور، وكمان اشتغلت معاه على الابل باي. انا عارف ان في ناس كتير جدا منكم شغاله على الابل باي والفيزا الافتراضيه مش شغاله معاهم. مشكله فيزا ريدوت باي مع ابل باي، وده اللي انا اتاكدت منه من كذا مصدر وحتى منه ومن الدعم الفني، ان العنوان بتاع الفيزا اصلا هو هونج كونج. فانت لو عايز تتعامل مع الابل باي فغير بلد الستور بتاعتك لهونج كونج، هتشتغل معاك الفيزا. وزي ما انتم شايفين دي المعاملات القام بيها وفيها الابل باي، عشان ده يبقى بالدليل وظاهر الفيزا متضافه على الابل باي. وتقدر بعد كده ترجع تغير البلد بتاعت الستور للبلد اللي انت فيها. لو انت جربت كل المحاولات دي بقى وما اشتغلتش معاك، تعمل ايه؟ منتهى البساطه، اشتري الجيفت كارد بتاع الابل وبعد كده اشحن بحسابك في ابل عادي خالص، مفيش اي مشاكل في الموضوع ده. فانت عندك الطريقتين. طبعا الفيزا دي هتقدر تربطها بالباي بال وتشتري بيها من خلال الباي بال. يعني لو انت مثلا موقع عامل بوابه الدفع بتاعته الباي بال، هتقدر تشتري من خلال الباي بال عن طريق الفيزا دي بدون اي مشاكل. لكن للاسف مش هتقدر تسحب عليها من الباي بال، ودي نفس مشكله الفيزا الافتراضيه. واشتغلت معاه على الاي باي والامازون مصر وامازون امريكا. ولو انت بقى من الناس اللي شغالين في مواقع التداول، الفيزا مش هتقبل معاك كربط مباشر بمواقع التداول. لازم تعمل ربط من موقع التداول عن طريق المحفظه الالكترونيه، وتحط رقم المحفظه الالكترونيه اللي هي USDT بتاعه ريدوت باي فيه، وتسحب وتشتري براحتك خالص. ودي كانت اغلبيه المعلومات اللي ممكن تفيدك عن الفيزا دي. انا شايفها مميزه جدا، خاصه لو انت واحد بتسافر كتير زي ما قلت لك في بدايه الفيديو. لو شغال على مواقع طالبه فيزا حقيقيه ومش عايز توجع دماغك بقى ببطاقات رجعت اشتغلت وما اشتغلتش والكلام ده كله، فانت كده هتريح دماغك وتبقى فيزا شغاله معاك في اي بلد في العالم، بعيدا عن ان هي تبقى مربوطه باي بلد. اتمنى الخير والتوفيق للجميع. شكرا جدا يا جماعه لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.